السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، إذا سأضع بين أيديكم فيديو يشرح بعض بالنسبة للدارة الكهربائية البسيطة. إذا التجارب اللي كنا غادي نديروهم في المختبر، ولكن مع كورونا ما قدرناش نديرهم. إذا أول حاجة غادي نعطيكم لي زيليمون دان سيركوي إلكتريك سامبل. إذا هذا سي ان بيل، سي اون بيل. ده عنده اون بول بوزيتيف، وعنده لو بورن، لو دوزيام بورن اي ان بول، واحد بوزيتيف وواحد كيكون نيجاتيف. اذا هذا سي اون بيل. هنا عندنا هذا ان باتري، هذا ان باتري حتى هو عنده ان بول بوزيتيف، ولوطخ بول، هاد لو بول، هذا لو بول نيجاتيف، راه فيه موا هنايا، وهذا راه فيه بليس الفوق هنايا، صافي. ولكن هذا ريشارجابل. إذن هذه بطارية لأنها قابلة للشحن. هذا قلنا اون بيل. إذا اون بيل ما كيكونش قابل للشحن، عمود كهربائي ما كيكونش قابل للشحن. هذا الليمون الأول قلنا ان جينيراتور، اللي يقدر يكون اون بيل ولا ان باتري. ندوزو دابا بالنسبة لي ريسيبتور. هذا قلنا باغمي لي زيليمون d'un circuit électrique simple, on a un récepteur. Un récepteur يقدر يكون un moteur بحال هذا، لأن هذا ملي كنركبو الضوء هنايا كيقوم بالعملية ديال الدوران. هاد المحرك هذا كيتسمى لو موتور، محرك. عندنا كذلك مصابيح، لي لومب، هادو مصابيح. باش كيتميزوا المصابيح؟ كيتميزوا بهاد البلاصه هادي كتسمى لو بلو. الجزء السفلي كيتسمى لو بلو، وهاد الاداه اللي داير كيتسمى لو كيلو. اذا كاين لو بلو وكاين لو كيلو. الا ما ربطناش هادو مع البطاريه او مع العمود الكهربائي، واحد القطب واحد القطب غيكون كيقيس هنا، والقطب الاخر كيقيس في لو بلو. واحد في لو بلو، واحد في لو كيلو. ما غاديش تعلينا هاد البوله هادي. اذا هذا بالنسبه للمصابيح. عندنا 3 ديال المصابيح هنايا. ثم عندنا لانتيغيبتور، هو الثالوث ديال الضوء. اذا هذا لانتيغيبتور. اذا كيكون مكتوب عليه اون اوف. بالنسبه لهادو اللي عندنا في الدروغري، الدروغريات، الله داير لي لقيت في الدروغري، عندنا اون يعني الدارة الكهربائية غتشعل. بالنسبة لأوف كتكون الدارة الكهربائية مفتوحة. إذن هذا قاطع التيار مغلق، وهنا قاطع التيار مفتوح، صافي. ثم عندنا أخيرا أسلاك الربط. أسلاك الربط رصبتهم غير من السلك اللي هذا السلوك اللي كيكون عندنا في المنزل. إذن ثم أسلاك الربط اللي كيكونوا مصنوعين من النحاس، كيكونوا مجوين بالبلاستيك، وغادي نشوفوا علاش كنجويوهم بالبلاستيك في الدروس اللي جايه ان شاء الله. اذا هذه اسلاك الربط. اول حاجه غادي نتعرفوا عليها هي باش مثلا الا بغيت نشعل هذا المصباح هذا بلا ما ندير لي فيل دو كونيكسيون، بلا ما نستعمل لي فيل دو كونيكسيون. باش يشعل لنا هذا المصباح هذا خص يكون واحد البول غيكون في البلو، في البلو، ولوطخ بول خص يكون كيقيس لو كيلو. هو نشوفوا لو بلو مع لو كيلو هنا. شعلات. ولكن الا درنا مثلا لومبول مع الكيلو، لومبول مع الكيلو، ما غاديش تشعل. اذا بالضروري خص يكون عندنا لو بلو كيقيس واحد البورن ولا واحد البول ديال لابيل، ولوطخ بول كيقيس ليا لو كيلو باش تشعل البولو. غادي نشوفوا في التمارين بعض الوضعيات اللي خصكم تجاوبوا عليها. بالضروره خص يكون عندنا كونتاكت ما بين لو بلو و امبول ديال لو بيل، ولوطخ بول خص يكون كيقيس ليا لو كيلو. اذا هذا بالنسبه التجربه الاولى اللي غادي تحتاجوها في التمارين. دابا غادي ندوزو لدارة كهربائية بسيطة.
إذا الدارة الكهربائية بسيطة قلنا كتكون اش من عناصر اللي هي اش ان جينيراتور. في هذه الحالة خدينا اون بيل، وعندنا لانتيغيبتور، وعندنا اش ان ريسيبتور اللي غادي يكون لينا هو هذا. ثم يكون عندنا اسلاك الربط لي فيل دو كونيكسيون اللي غادي تتبعوا معايا. إذا عندنا بالنسبة للأولى غادي نربطو اش لو جينيراتور باش بل بلانتيغيبتور. هذا بالنسبة لأسلاك الربط اللي كيكونوا في المختبر كيكونوا حسن من هادو فقط غير باش نوريكم التجربة كما كيقولوا اللهم لا عمش ولا العمى. ثم غادي نرجع غادي نتأكد بعدا واش لانتيغيبتور اي اوفير. إذا في الأول خص يكون عندنا لانتيغيبتور اوفير. يلا إذا عندنا لانتيغيبتور بيان سور اي اوفير. دابا غادي نغلقوا قاطع التيار. الا غلقنا قاطع التيار غادي تغلق علينا الدارة الكهربائية. دابا تولي عندنا بحال على شكل حلقة صافي. يلا شوف بسم الله. واش كتلاحظوا اش اذا هذا ملي ما كيكونوش عندنا لي فيل شادين مزيان بلاصتهم راه كيبدي يفيب. دابا بالنسبه لهنا احنا شعلت لينا اش لا لومب. دونك لا لومب اي بغيي ولا كنقولوا لا لومب صاليوم صافي. هذا بالنسبه للتجربه الاولى. اذا ملي كنفتحوا الدارة الكهربائية ملي كنفتحوا قاطع التيار اش غيوقع؟ ما غاديش تشعل البوله. اذا شنو هو الدور ديال هذا الانتيغيبتور؟ سي دو فيرمي او دوفغير لو سيركوي الكتريك. اذا هذا بحال اش كيسمح لنا اش فتح الدارة وقطع ديال الدارة الكهربائية. اذا فتح او غلق الدارة الكهربائية ملي كتكون مفتوحة ما كيدورش لو سيركوي الكتريك. ملي كتكون مفتوحة اش عاد باش كيدوز لو سيركوي الكتريك وبالتالي غادي تشعل اش البوله. يعني الا فهمتوا هذه نشوفوا التجربة الثانية. غادي نعوضوا اش المصباح باش غادي نعوضوه ب لو موتور بان موتور. هنا ان موتور إذا غادي نغلقوا الدارة الكهربائية. نستسمح من لأن الخيوط هذا ماشي بحال الخيوط اللي عندنا في المختبر ديال الخيوط كيكون فيهم اش بلاصة فين كيتخشاو. بالنسبة لهادو صوبت لهم بلايص ولكن ما كيزقاوش بلاصتهم. إذا نشوفوا شنو غيوقع. إذا إلا غلقنا الدارة الكهربائية إذا كنسدو لانتيغيبتور. ملي كنسدوه اش كتلاحظوا باللي اش لو موتور كيقوم بالدوران صافي. الآن غادي نجربوا اش التجربة الثالثة ولا الرابعة. غنديروا اش المصباح مع اش هاد لو موتور هذا. شوفوا واش غيشعل ولا اش ما غاديش يشعل. إذن كاين شي مشكل في الدارة الكهربائية. إذا الأسلاك ما زاقيينش بلاصتهم. خاص الأسلاك يكونوا زاقيين بلاصتهم. انتبهوا معايا. ملي كيتحركوا إذا لاحظتوا بلي اش المحرك الكهربائي اش يقوم بالدوران ولكن هاد البولة راه شاعلة ولكن اش الإضاءة ديالها ضعيفة جدا. إذا الإضاءة ديالها ضعيفة وإلا ما غاديش يدور لينا اش هاد المحرك. هذه هي التجربة الثالثة اللي كنت غندير معكم. إذا نتمنى أنكم فهمتوا في هاد الفقرة طريقة ديال إنجاز دارة كهربائية بسيطة اللي تقدروا حتى نتوما ديروها في الدار بدون أي مشكل.
يلاه اللي سميتو اللي ما فهم شي حاجة خلي ليا التعليقات في الواتساب.